كده ده شيبس اللي بيضحكني. ايه ده شيبسي؟ ايه ده شعرية. ده كريم للبشرة الهلكانة والمرة التلفانة. كريم. ايه ده؟ دي زمزمية بتجيبي دي ليه ولا عليا؟ زمزمية. دي كنزاء يا لهوي. دي ستينج. ده بمبز وعلى مقاسي. دي كيكة وهووز اللي بتر قلبي هنا. كيكة هووز. ده مدمر، ده بيقضي على النمل اللي في بيتنا. مدمر. ده خنزير. ده بيهلكنا ويربط السرير. متعلقة قدام الكاميرا. بصوا هتحب تعمل حاجة وتقول هاي كارما. قادر تضحك ده لكن باودر كان نفسي فيه قوي. باودر. ايه ده؟ ده جراب ايفون. ده مسبك بيقفش ويلز ويعور.
ام ايه فرخه ايه فرخه ايه فرخه ايه فرخه ايه فرخه ده مش ايه مش حديق بس حلو ايه مش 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 ايه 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 دي بيضة لسه نازلة سخنة من تيزي الفرخة ايه بيضة ايه بيضة ايه بيضة ايه بيضة ايه لا بيضة ده جوردن ده بيضة اوريجينال جوردن ايه جوردن ايه جوردن ايه جوردن ايه جوردن ايه ده ده بيلعب جيم ده بيضة جامد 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 ده بتفات حريق يا ترى دي بتطفي ايه بس يا ولا عيب ايه عيب عيب ايه عيب ايه ده دي ماشي اللي هي بتقفش كم ماشي ايه ماشي ايه ماشي ايه ماشي ايه ماشي ايه ده دي ماشي بتقفش ده دي ماشي بتقفش كم ماشي ايه ماشي ايه لا انا مش هينفع ايه ده دي نوستون دي حلوه وطريقه وتكفي 100 ايه نوستون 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 ايه دلوقتي يا صاحبي احنا جايين نجيب اي حد على التيك توك بسبب اللي معايا خش ايه ده الكوبايتين دول جمال قوي لا الكوبايتين بتوعي استنى انت واحده وانا انت واحده انا عايزه اطلق يا عربي طلق مين يا مره يا بنت المبوءه فاكر نفسك بجوز مدرس باليه ده انا عربي ده انا تفينك واقف انت بتمد ايدك عليا يا عربي ده انا مد ايدي عليكي وعلى شديلك وعلى امي كمان